بخير جميعا. أتمنى تكونوا بخير أنتم وأسركم وعائلاتكم، وإن شاء الله ربنا يرفع عننا الغمة جميعا. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن محاضرة مهمة جدا، وهي محاضرة الميكانيكال فنتليتور أو جهاز التنفس الصناعي. هنعرف جهاز التنفس الصناعي، وهنتكلم عن الانديكيشن وعن التايبس اوف ميكانيكال فنتليتور والكلاسيفيكيشن، وهنتكلم عن الفنتليتور بارامترز والمودز اوف ميكانيكال فنتليتور والفنتليتور سيتنجز، وهنتكلم عن الويلنج والكومبليكيشن. ببساطة كده في البداية، جهاز التنفس الصناعي عندنا عيان عنده مشكلة في النفس، مش قادر ياخد نفسه، ولو أنا سبته كده بطبيعته مش هيقدر يتنفس، فبجيب جهاز خارجي بيحاول يساعد العيان إن هو ياخد النفس بتاعه. وده طبعا جهاز معقد جدا، مهمته إن هو يوصل الأكسجين للعيان عشان نتغلب على المشكلة المرضية. وده طبعا بيبقى وضع مؤقت لحد ما بنعالج المشكلة، سواء القلب كان تعبان بنعالج القلب، سواء الرئة كانت تعبانة بنعالج الرئة، سواء عندي مشكلة سنترال، أي مشكلة ببدأ إن أنا أعالجها وأبدأ أسحب الجهاز تاني أو أعمل له فطام أو ويننج للميكانيكال فنتليتور. هحاول أختصر قدر الإمكان علشان المعلومة توصلكم، وعلشان طبعا انتوا أول مرة تتعرضوا لهذا الجهاز، فبإذن الله نحاول نبسط المعلومة. Mechanical ventilation is ventilation of lung by artificial mean, usually by ventilator. حاجة صناعية بجيبها علشان تدي نفس للعيان. الفنتليتور ده عبارة عن ماشين مصممة علشان إن هي transmit و direct applied energy in predetermined manner to augment or replace the patient muscle in performing the work of breathing. يعني إيه الكلام ده اختصاره؟ أنا بنحب الاختصار، الكلام الكتير مش عاوزينه. ده جهاز بنستبدله أو بيقوم بدور العضلات بتاعة الرئة أو العضلات التنفسية. يعني إيه الكلام ده؟ أنا عندي العيان عنده مشكلة في إن هو ياخد نفسه، في work of breathing، تعبان بيبذل مجهود عشان ياخد النفس وما بيقدرش ياخد النفس، عشان كده بيحصل هايبوكسيا وهايبوكسيميا، وبيبدأ نفس العيان يتأثر. فبجيب أنا الجهاز علشان يوصل له النفس بدون ما يعمل work of breathing وهو مرتاح، لأنه لو سيبناه لوحده مش هيقدر ياخد النفس بتاعه. طيب ايه الانديكيشن؟ الانديكيشن دي ممكن تكون حاجات ريسبيراتوري، عند حاجات في اللنج او حاجات خارج اللنج. ممكن يكون العيان عنده ابنيا مش قادر ياخد نفس، عنده cessation of respiration او respiratory failure، او الاي ار دي اس اللي هي الاكيوت ريسبيراتوري ديستريس سندروم، عيان سي او بي دي، عيان بالمونري امبوليزم، في inadequate oxygenation او inadequate ventilation، العيان مش عارف يدخل ولا يخرج الهواء، عنده مشكله في الماسلز بتاعت الريسبيريشن، او عندي مشكله في الاكسجينيشن وعندي مشكله في التبادل الغازات. طيب ممكن يكون المشكله في القلب زي حالات الكاردياك ارست، حالات السيفير شوك او الليفت فنتريكولار فيلير، كل ده هيأثر لي في الاخر على النفس، فاحتاج جهاز تنفس صناعي. كل ده هيأثر لي في الاخر على الاكسجينيشن، كميه الاكسجين اللي داخله للعيان، فلازم اديله اكسجين من بره. عيان هديله تخدير زي العيان اللي داخل العمليات، ما كده انا كده بوقف له النفس، فلازم جهاز خارجي يديله نفس. زي بعد العمليات الكبيره زي الكاردياك سيرجري مثلا، ده كمثال يعني. ممكن يكون السبب نيورولوجيكال ديسفانكشن، زي عندي سنترال هايبوفنتيليشن، عندي مشكله في البرين، البريثنج سنتر فيه مشكله، فالشخص بيخش في فريكوانت ابنيا، نفسه بيقف على طول. inability to protect the airway زي unconscious patient، عيان unconscious، او الجلاسكوكوم سكيل اقل من 8، وكل ده مش هيعرف يتنفس، فلازم احط له جهاز تنفس صناعي. عيان عندي بقى مشكله في الريسبيراتوري ماسلز نفسها زي المايسينيا جريفز او الجليان باري، احطه على جهاز تنفس صناعي، لانه الميكانيزم اوف الريسبيريشن ما بيحصل كونتراكشن للريسبيراتوري ماسلز، فبتاخد الريب كيج لبره، تاخد قفص الصدر لبره، فبالتالي بيحصل انسبيريشن، تمام، وبعد كده الهواء اللي دخل بيحصل اكسبيريشن. فالميكانيزم ديت
مش موجود، اللي هو الكونتراكشن اوف الريسبيراتوري ماسلز والريلاكسيشن بتاعها مش موجود، فبالتالي بستبدله بجهاز التنفس الصناعي لحد ما احل المشكله اللي عندي. طب انا بعمل ليه بحط جهاز تنفس صناعي؟ امبروف الاكسجينيشن، امبروف الفنتيليشن، الفي كيو مس ماتشنج، لو عندي فنتيليشن للبرفيوجن مس ماتشنج، سواء عندي بقى الدم الواصل قليل او سواء عندنا مشكله في اللنج بتاع العيان فيها ميه زي البلمونري ايديما، او فيها سكريشن زي او انفكشن زي النمونيا، ايا كان مش عارف ادخل هواء جوه او مش عارف اعمل تبادل غازات كويس. recruiting previously non-functional alveoli، عندي في كولابس في الالفيولاي. recruiting دي يعني بعيد فتحها تاني عن طريق حاجات معينه هنقولها واحنا بنشرح ان شاء الله. كذلك الديكريز الورك اوف بريثنج، العيان بيبذل مجهود علشان ياخد نفس، فلما بحطه على جهاز التنفس الصناعي انا بقلل المجهود ده. طيب ايه التايبس اوف ميكانيكال فنتيليتور؟ زمان كان النيجاتيف بريشر فنتيليتورز هم اللي موجودين، بيسموه ايرون لانجز. دي حاجه نون انفيزيف، حاجه كده جهاز كده بيخش للعيان كده من بره، هوريكم صورته دلوقتي، ديت الصوره بتاعته. العيان بيتحط هنا كده تمام في الجهاز ده، وبيبدأ يتقفل عليه، وبيحصل بريشر، نيجاتيف بريشر من بره، يعني بيحصل نيجاتيف بريشر كده فيسحب الريب كيج لبره تمام، فبالتالي الانتراسوراسيك بريشر يعني الضغط جوه اللنج بيقل عن الضغط اللي بره، فالهواء ينتقل من الهواء الجوي لجوه اللنج بتاع العيان. يبقى انا بيحصل عندي النيجاتيف بريشر من بره على الشيست بتاع العيان، فالشيست بتاع العيان بيطلع لبره، فبالتالي الضغط في الانترا ثوراسيك بريشر بيقل، فبالتالي بينتقل الهواء الجوي لجوه اللنج بتاع العيان. نسيبنا من الطريقه اللي هي القديمه ديت اللي هي المعقده تمام، ونيجي للطريقه الجديده اللي هي ما بيستخدموها دلوقتي. يعني لو انتم مش متخيلين الطريقه القديمه مش مهم، الطريقه الجديده دلوقتي بوزيتيف بريشر فنتيليتورز. يعني ايه بوزيتيف بريشر فنتيليتورز؟ بوزيتيف بريشر يعني في ضغط انا بدفعه بزقه عشان يوصل للعيان، يعني انا بجيب جهاز وبوصله للعيان ويزق لي او ينفخ لي هواء جوه اللنج بتاع العيان، ده معنى بوزيتيف بريشر. انفيزيف فنتيليشن طبعا لازم يكون عن طريق وصلة او وصلات بتتركب، خراطيم بتتركب وبتتوصل بحاجة اسمها اندوتراكيال تيوب، احنا خدناها طبعا في العملي، علشان تبدأ توصل لي ضغط الهواء ده لجوه العيان. طيب الكلاسيفيكيشن، عشان نفهم الكلاسيفيكيشن دي عبارة عن حاجة اسمها الميثود اوف سايكلينج. الميثود اوف سايكلينج يعني ايه الكلام ده؟ الجهاز انا بقول له لو سمحت، انا بتكلم على البوزيتيف بريشر فنتيليشن، بقول له لو سمحت، يعني بظبطه على ان امتى الانسبيريشن ينتهي وامتى الاكسبيريشن يبدأ. بمعنى ده جهاز عندي اهوت بنستبدله بوظيفة اللنج، الانسبيريشن والاكسبيريشن، الجهاز ما يعرفش حاجة، لازم اقول له الانسبيريشن هتديه بالطريقة الفلانية وهتنهيه امتى، والاكسبيريشن هيبدأ امتى وينتهي امتى. طب بقول له الكلام ده بناء على ايه؟ بناء على حاجة من ثلاثة، يا اما فوليوم سايكلد، يا اما بريشر سايكلد، يا اما تايم سايكلد. يعني ايه فوليوم سايكلد؟ تعالوا نبسط المعلومة. انا بقول للجهاز لو سمحت ادي للعيان شوية هواء، الفوليوم اوف اير معين وليكن 500، اديله 500، بعد ما توصله ل 500 الانسبيريشن يقف، وادي فرصة لل 500 ان هم يطلعوا تاني. في اجهزة، في مودز انا بشغلها بالطريقة دي اسمها فوليوم سايكل. طيب فوليوم سايكل دي لها عيوب، فاستخدموا طريقة البريشر سايكل، طبعا لها مميزات وعيوب. فالبريشر سايكل دي طريقة برضك لها مميزات وعيوب. انا بقول للجهاز ادي للعيان فوليوم، تنيك اديله لحد ما الضغط جوه اللنج يوصل للقيمة الفلانية. انا بقى بحدد قيمة اسمها بي هاي او بريشر هاي، الفوليوم اللي دخل قد ايه انا ماليش دعوة، ما اعرفش، اهم حاجة الفوليوم اللي هيخش
ما يعليش الضغط جوه اللنج عن القيمة اللي انا حاططها. دخل 500 ماشي، دخل 400 ماشي، كل ده هيبقى ليه محددات تانية. اهم حاجة عندي انا احط القيمة اللي هي البريشر الهاي، الفوليوم ما يعمليش بريشر اكتر من كده عشان ما يسببش كومبليكيشن على اللنج. في طريقة تالتة اللي هي التايم سايكل. انا بقى بقول له ايه يا جهاز لو سمحت الانسبيريشن ياخد ثانيتين، الاكسبيريشن ياخد 4 ثواني. انا بظبط كده بقول له تنيك اديله هوا لمدة ثانيتين، التايدال فوليوم اللي داخل قد ايه انا ماليش دعوة، اهم حاجة بس انت ما تزيدليش عن الثانيتين. الاكسبيريشن ادي 4 ثواني عشان اللي انا دخلته ده يطلع تاني. يبقى الفنتليتور كلاسيفايد باي ميثود اوف سايكلينج. الميثود اوف سايكلينج ديت يا اما فوليوم سايكل، يا اما بريشر سايكل، يا اما تايم سايكل. يعني ايه سايكل؟ يعني انسبيريشن واكسبيريشن. يبقى اللي بيحدد لي الانسبيريشن واكسبيريشن حاجه من ثلاثه، مش الثلاثه مع بعض، حاجه من ثلاثه، يا فوليوم سايكل، يا بريشر سايكل، يا تايم سايكل. طيب المودز اوف ميكانيكال فنتيليشن. مودز يعني ايه؟ يعني الميكانيكال فنتيليتور بيساعد العيان ازاي. مودز طرق مختلفه. طيب عشان نبسط المعلومه، عندي 3 بيشنت، 3 مرضى. المريض الاولاني ما بياخدش ولا نفس، ما بيقدرش حتى يعمل حاجه اسمها initiation of inspiration، يعني الريسبيراتور ماسل ما بتتحركش، انا مديله ماسل ريلاكسنت، العيان ده ما بيعملش اي حاجه. بعد كده العيان ده اتحسن شويه بقى رقم 2. يعني ايه رقم 2؟ يعني بدأ يعمل حاجه اسمها initiation of respiration، هو عاوز ياخد نفس بس مش قادر يكمل السايكل، مش قادر يدخل التايدال فوليوم اللي هو محتاجه، فبيعمل حاجه اسمها initiation of respiration. اديت له علاجات وبدأ يخف شوية ويتحسن شوية. بقى عندي البيشنت التالت اللي هو ايه؟ بياخد انفاس لوحده، يعني بيعمل انيشيشن وبيكمل الانسبيريشن لوحده والاكسبيريشن لوحده، بس للأسف ما بياخدش العدد الكافي، يعني بيتنفس مثلا وليكن 5 مرات في الدقيقة، ما يكفيهوش طبعا. 8 مرات في الدقيقة ما يكفيش. جه عندي اتحسن شوية بقى البيشنت الرابع، هيبقى عندنا 4 بيشنت. البيشنت الرابع بدأ العيان ياخد الأنفاس اللي هو عاوزها بالعدد المناسب ليه، بس للأسف الأكسجين قليل، اللنج مش منفوخة قوي، أنا عاوز أحسن له الأكسجينيشن. أما نيجي بقى نسقط الكلام ده على المودز، هنقول أول مود خالص اللي هو العيان اللي ما كانش بيقدر ياخد نفسه ولا بيقدر يشارك بأي حاجة، هيبقى اسمها حاجة كنترول مانداتوري فنتيليشن، الجهاز اللي بيتحكم بس العيان ملوش أي دور غير إن الجهاز بيديه. وعندنا حاجة اسمها اسيست كنترول، ده العيان التاني. طيب هنشرح ده بالتفصيل، بس احنا هنوضح كده ان في حاجة اسمها فوليوم تارجت وحاجة اسمها بريشر تارجت. فوليوم ده اللي احنا كنا بنقول عليه في الكلاسيفيكيشن اللي هو فوليوم سايكل، زي الكنترولد مانداتوري فنتيليشن وزي الاس ام في سنكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن والاسيست كنترول. البريشر تارجت اللي هو النوع الثاني اللي احنا قلنا بريشر سايكل، اللي انا بتحكم فيه بالبريشر. عندي بريشر سبورت فنتيليشن، عندي كونتينوس بوزيتيف اير واي بريشر، عندي باي فيزيك او باي ليفر بوزيتيف اير واي بريشر، عندي اير واي بريشر ريليز فنتيليشن. اول حاجه خالص ده البيشنت الاولاني اهو، ده البيشنت الاولاني ما بيقدرش ياخد اي نفس، الجهاز هو اسمه كنترول، يعني الجهاز اللي بيتحكم. فنتيليتور ديليفر، الجهاز بيوصله البريسيت تايدال فوليوم اللي انا حاطه عليه، بقول له للجهاز يا جهاز دي 500 تايدال فوليوم، يعني دخل في اللنج بتاعته 500 مللي at a preset respiratory rate regardless of patient attempts to initiate an inspiration. العين اصلا ما بيعملش initiation، البيشنت كانت initiate البريث و doesn't breathe spontaneously. الفنتيليتور توتالي كنترول بيشنت فنتيليشن. انا عاوزكم تركزوا معايا عشان اللي انا هاكد عليه قوي هي دي الاسئله اللي هتيجي في الامتحان، دي نقطه مهمه اللي انا بتكلم فيها. ممكن تيجي لي سؤال يقول لي في الكنترول ده مانداتوري فنتيليشن العيان بيعمل انيشيشن، لا العيان ما بيعملش انيشيشن. الفنتيليتور توتالي كنترول ذا بيشنت فنتيليشن، او صح وغلط. تمام، يبقى نركز في حته المودز دي عشان مهم.
ايه الانديكيشن؟ عيان واخد زي ما انا قلت نيورو ماسكولار ديزيز زي الجليان باري، عنده شلل في الريسبيراتوري ماسلز متأثرة، ما بيقدرش يعمل انسبيريشن اكسبيريشن. دراج اوفر دوز، عندي اديته العيان مصل ريلاكسنت، اديت للعيان سيديشن. تمام كده واضح الكنترول مود. اسست كنترول، العيان بدأ يبقى ريسبيراتوري ماسل يبقى فيها قوة شوية، بتعمل انيشيشن بس ما بيقدرش يكمل السايكل، ما بيقدرش يدخل النفس كامل. الفنتليتور بروفايد بيشنت ويز بريسيت تايدال فوليوم ات بريسيت ريسبيراتوري ريت. انا بظبط بقول له اديله فوليوم قد كذا وعدد الانفاس كذا في الدقيقة، وانيبل ذا بيشنت تو انيشيت البريثنج، العيان بيبدأ السايكل والجهاز يكمله. to receive more respiratory rate at a preset tidal volume. intermittent mandatory ventilation، العيان ده النوع بقى الثالث، العيان بياخد بعض الانفاس اللي ما بتكفيهوش. patient can breathe spontaneously at his own rate، بس ده ما بيكفيهوش، فانا عاوز اديله ايه بقى، شويه انفاس كمان من الجهاز. المود ده حصل له تعديل ليه بقى؟ هنفترض ان العيان كان بياخد 8 انفاس، والجهاز انا هقول له يا جهاز لو سمحت اديله 8 كمان عشان يبقى 16، يتنفس 16 نفس في الدقيقه. 8 انفاس بتوعه في المود ده اللي هو الانترميتنت مانداتوري فنتليتور ساعات كانوا بيتلخبطوا مع الجهاز، يجي الجهاز مثلا يديله واحد من التمانية بتوعه، يجي يدي انسبيريشن يكون العين بيطلع اكسبيريشن، فيحصل كونفليكت مع بعضه والعيان يحصل فايتنج على الجهاز، فعملوا تعديل ليه بقى اسمه سنكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتليتور او فنتيليشن. يعني ايه الكلام ده؟ الجهاز بيحس اما يلاقي العيان هياخد نفسه لوحده ما يديش، طب لا العيان وقف يقوم يديله هو، يبقى اذا التمانية دول بيتنسقوا مع التمانية دول عشان ما يحصلش فايتنج على الجهاز. فالسنكرونايزيشن تنظيم ما بين انفاس الجهاز والانفاس اللي العيان بياخدها. تمام. ventilator breath are synchronized with patient spontaneous breath. العيان بياخد بريسيت تايدال فوليوم وبريسيت ريسبيراتوري ريت وفي سبونتينيوس ريت. يعني لما اجي هنا كده في السنكرونايز عاوز احسب الريسبيراتوري ريت، بقوم حاسب اللي هو المانداتوري اللي الجهاز بيديه وليكن التمانية اللي انا بظبط الجهاز عليه، بقول له اديله قد كذا، زائد السبونتينيوس بريثنج، هم دول الريسبيراتوري ايه؟ ريسبيراتوري ريت. الادفانتج بتاع السي ام في طبعا ده بيستخدم في الويننج، الفطام العيان من على الجهاز، ده بيقوي الريسبيراتوري ماسل، لان العيان مثلا بياخد 8 اقوم انا مديله 8 شويه واقوم مقلل ال8 اللي الجهاز بيديهم له اخليهم 6، فيقوم العيان يتحرك شويه وال8 بتوعه يبقوا 10، وبالتالي نبدا ايه؟ الريسبيراتوري ماسلز تبدا تشتد واحده واحده. وبيستخدم في الويننج، وطبعا الجهاز بيحس البيشنت سبونتينيوس بريس ويديله فرصه ان هو يتنفس فيحصل عمليه السنكرونايزيشن. طيب البريشر سبورت فنتيليشن ده بيستخدم طبعا مع السي ام في، بيستخدم في السباب وبيستخدم في البايباب. الخلاصه ان انا بعمل بريشر عشان يوصل لي التايدال فوليوم للعيان، العيان في خراطيم موجوده، عاوز اتغلب انا على مقاومه الخراطيم، عاوز اريح العيان فاقوم مزود البريشر سبورت، هو ده بقى اللي بيزق لي الهواء جوه العيان يخليه يخشهولي جوه العيان. لذلك وده سؤال، لما بزود البريشر سبورت بقلل الورك اوف بريثنج، بخلي العيان يبذل مجهود اقل عشان ياخد نفسه. طب لو انا عاوز اعمل ويننج وعاوز اخلي العيان يعتمد على نفسه يبقى اقلل البريشر سبورت. احنا قلنا كده 3 عيانين، عيان الاول ما بيقدرش يعمل اي حاجه خالص بستخدم له كنترول مود، عيان بيعمل انيشيشن بحطه على اسيست كنترول، عيان بياخد بعض الانفاس اللي ما بتكفيهوش بحطه على اس اي ام في، عيان تاني بقى كويس خالص بياخد 16 نفس في الدقيقة 18 نفس في الدقيقة، بس للأسف الأكسجين عنده قليل، عنده مشكلة في القلب فالأكسجين قليل، فأحطه على حاجة اسمها إيه؟ سباب Continuous Positive Airway Pressure. ده التايدال فوليوم هو اللي بيحدده،
زي ما احنا كده بناخد نفسنا بندخل كمية هواء معينة جوه اللنج بتاعتنا، هو بياخد الكمية ديت براحته على حسبه هو. الريسبيراتوري عدد الأنفاس اللي بياخدها هو اللي بيتحكم فيها، بس الجهاز بيعمل له ايه؟ بيديله اكسجينيشن من بره وبيديله شوية بريشر عشان تفتح له اللنج. هو ده السباق. ودي خطوة خلاص أنا قربت إيه أشيله من على جهاز التنفس الصناعي وأستغنى عن الجهاز التنفس الصناعي خالص. Assist breathing patient to improve their oxygenation by elevate the index respiratory pressure in lung throughout respiratory cycle. يعني أنا بعلي البيب بتاعي الاندكس respiratory positive index respiratory pressure علشان أخلي اللنج منفوخة. السباب ممكن يستخدم في الانفيزيف عن طريق انتوبيتد عيان، يعني في اندوتراكيال تيوب، وممكن يستخدم نون انفيزيف وهنوريكم صور بالكلام ده دلوقتي. ده السباب عندي continuous positive airway pressure، وعندي البيب اهوت. كلنا عندنا بيب في اللنج بعد ما بنطلع الاكسبيريشن، اللنج ما بيحصلهاش كولابس، لا بالتانية مفتوحة شوية عشان في نورمال فيسيولوجيكال بيب. اما العين بيكون عنده مشكله بقى في اللنج، انا بعلي البيب ده شويه علشان يخلي له اللنج منفوخه، فبالتالي لو اللنج منفوخه ده بيحسن الاكسجينيشن. من ضمن البارامترز اللي عندي البيب بوزيتيف اندكس respiratory بريشر، وده اللي احنا كنا بنقول عليه دلوقتي. عندنا نورمال فيسيولوجيكال بيب، وببدا للعيان طبعا له ليفلز اوف بيب، وببدا اعلى بالبيب واحده واحده علشان احسن الايه الاكسجينيشن. طبعا البيب انكريزد بنقعد نزود البيب لو العيان على اكتر من 50% اكسجين. كل ما بزود البيب بقى هبدأ ان انا اقلل الاكسجين واحدة واحدة عشان طبعا احافظ على ال SaO2 اكتر من 90% و BaO2 اكتر من 60 ل 70%. طبعا انا ببدأ هوصل لقيم اكتر من كده، وهوصل للاكسجينيشن لقيم اعلى من كده، اعلى من ال90. بس انا بتكلم ان احنا ايه، العيان بيعتمد على اكسجين عالي بحطه له من الجهاز عشان اقلل القيمه ده اهي، واعلى من القيم دي لازم ازود البيب. عندنا من ضمن المودز اللي هي بريشر سايكل بايلاترال بوزيتيف ايرواي بريشر. كل اللي فات ده احنا كنا بنتكلم في فوليوم، هندخل كميه هواء للعيان. هنا لا، انا بحط قيمه بريشر عاليه وقيمه بريشر قليله اللي هي قيمه البيب، وبقول للجهاز اديله كميه هواء بس بشرط الكميه اللي انت هتدخلها توصل للضغط ما يعلاش عن القيمه الفلانيه اللي هي الهاي بريشر ليفل او البي هاي. وطبعا العين وهو بيعمل اكسبيريشن البريشر مش هيقل عن البيلو اللي هي قيمه الايه، قيمه البيب. ده قيمه البيب اهوت، وده البيك انسبيريشن، ده وقت الانسبيريشن تايم انسبيريشن، وده التايم اوف اكسبيريشن. عندي مود اسمه airway pressure release ventilation، يعني المود ده بيستخدموه في حالات ال ARDS acute respiratory distress syndrome. ده بيعمل بريف ريليز زي ما من اسمه كده airway pressure release ventilation. ده علشان يبدأ يعمل حاجة اسمها lung recruitment، إن يبدأ يفتح اللنج ويحسن الأكسجينيشن. هو مش مستخدم أوي المود ده، أو مش معروف من ضمن المودز اللي هي البوبولار المشهورة عندنا. عندي في الانفليشن الالفيولاي بتبقى كده، وبعد كده ايه بتبدأ مع البيك بريشر بتبدأ تنتفخ الالفيولاي عشان تحسن لي الاكسجينيشن، والاكسهاليشن بتبدأ ترجع تاني للحجم بتاعها. طيب الكونترا انديكيشن اوف فور بيب اور سباب، يعني في الحالات دي بخلي بالي ان البيب العالي غلط على الحالات دي، فانا بحاول ما اعليش الايه البيب، قيمه البيب عندي. عيان عنده هايبوفوليميا، عيان عنده هيد ريسنت هاد لانج سيرجري، عنده مشكله في اللانج لسه عامل عمليه في اللانج. patient with elevated intracranial pressure،
او significant pneumothorax. ليه الحالات ديت البيب غلط عليها؟ البيب بيزود لي الانترا ثوراسيك بريشر، والانترا ثوراسيك بيزود لي الضغط جوه القفص الصدري، اللنج منفوخه، تمام، فبيقلل لي الفينوس ريتيرن، فبيقلل البلاد بريشر، فبالتالي يعني الهايبوليميا والبلاد بريشر هيقل كمان، فالحاله طبعا بيحصل لها ديتيريوريشن. عنده لانج سيرجري وانا قمت نفخت اللانج، تمام، فده طبعا بيشكل مشكله زي حاله النيموثوركس كمان. اما انا بزود البيب انا بزود المشكله، بزود النيموثوركس اكتر، لان انا بزود الانترا ثوراسيك بريشر. patient with elevated intracranial pressure، لان لما بزود البيب هيزود لي الانتراكرينيال بريشر. السيتنج بقى بتاع الفنتليتور، في بعض الحاجات كده اللي انا بظبطها على الميكانيكال فنتليتور، منها الاف اي او 2. الاف اي او 2 يعني دي كميه الاكسجين اللي الجهاز بيديها للعيان. الجهاز الميكانيكال فنتليتور بيبقى متوصل بتو لاينز، خطين اتنين، خط اكسجين وخط اير. فانا بقول له ادي العيان ده 40% اكسجين، ده العيان تعبان قوي، طب انا هديه 60% اكسجين، لا طب بدأ يتحسن ونوصله 30% اكسجين. هو ده الفراكشن اوف انسبايرد اوكسجين. بنبدأ طبعا ندي اكسجين عالي، وبنبدأ نسحبه واحدة واحدة او نقلله واحدة واحدة. وبيقول لي خلي بالك ان الاكسجين لو 60% لمدة اكتر من 24 ساعة ده بيعمل حاجة اسمها اكسجين توكسيستي، وده طبعا بيأثر لي جامد جدا على اللنج وعليه ليه كومبليكيشن كتير. عشان كده ساعة ما بحط العين على الميكانيكال فنتليتور بحط له بلان ان انا اعمل له ويننج، عن طريق ان انا اعالج بقى الكوز، وعن طريق ان انا اعمل الاي بي جي، وابدا ان انا اتابع باستمرار. التايدال فوليوم ده فوليوم اوف اير انسبايرد اور اكسبايرد بير سايكل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ده كميه الهواء اللي انا بقول للجهاز اديها للعيان. يعني لو انا قلت لحضراتكم حد يتنفس، تمام، كميه الهواء اللي انت خدتها دي اسمها تايدال فوليوم. هي بتكون من 10 ل 15 مللي الكيلو جرام اوف بادي ويت، ده تراديشنال يعني، تمام. بس الصح ان 10 15 دي كتير. الفوليوم ده لو انا دخلت 15 مللي لكل كيلو جرام ممكن اللنج تفرقع. انا بحسب طبعا التايدال فوليوم عن طريق الايه، الويت، من 10 15 مللي لكل كيلو جرام. فطبعا الامن ان انا ابدا ب 6 ل 8 وابدا ازود لحد ما اوصل الاي جي تبقى نورمال، وتبدا الاكسجينيشن يتحسن معايا. فالقيمه من 6 ل 8 مللي هي دي القيمه الصح، ودي القيمه الامن اللي احنا بنبدا بناء عليها. الفلو ريت، البيك فلو is the velocity of gas flow per unit of time. الجهاز بيدخل نفس للعيان، سرعه دخول النفس دي قد ايه؟ هو ده البيك فلو ريت. سيت فاليو يوجوالي، طبعا القيم ديت يعني ايه مش هنهتم بيها قوي، تمام، بس طبعا نكون عارفينها يعني. بس الاسئله ما بتجيش في مش اسئله مش تيجي في القيم ديت يعني. من 40 ل 60 لتر بير مينت فور ادلت. ان increase in flow rate is associated with and increase in patient respiratory rate and vice versa. يعني اما انا بزود الفلو ريت، تمام، ده بيزود لي الريسبيراتوري ريت، يعني سرعه الهواء هو داخل. يعني لو انا قلت مثلا سرعه الهواء دخله مثلا في ثانيه، مش زي ثانيتين. لو انا دخلته في ثانيه عدد الانفاس هتبقى اكتر من لو انا دخلته في ايه، في ثانيتين. الاي للاي ريشيو، انسبيريشن اكسبيريشن ريشيو من 1 ل 2 از اوبتيمال. يعني الانسبيريشن الاكسبيريشن بياخد وقت ضعف الانسبيريشن، تمام، عشان امنع حاجه اسمها اير ترابنج. in the volume target ventilator it is determined by preset tidal volume والfrequency respiratory rate والtime inspiration وtime expiration. يعني دلوقتي انا اقول مثلا الجهاز خلي الانسبيريشن ياخد وليكن ثانيتين، الاكسبيريشن يبقى 4 ثواني، يعني الوقت بتاع الاكسبيريشن بيكون ضعف وقت الانسبيريشن.
الانفيرس ريشيو ساعات بقى بقلب النسبة دي بخليها 2 ل1 عشان امبروف الاكسجينيشن في بعض الحالات زي الاي ار دي اس، عشان ده بيمبروف الجاز ديستريبيوشن. انا اخلي النفس ياخد نفس زي ايه، زي نفس عميق كده، اما اقول خد نفس عميق املى صدرك هواء، تمام، ده بيمبروف الجاز ديستريبيوشن. طبعا ليه مشاكل بستخدمه في حالات معينه، الطبيعي ان انا بستخدم 1 ل2، 2 ل1 الانفيرس ريشيو بقلبها عشان امبروف الجاز ديستريبيوشن، عشان افتح اللنج اللي مقفوله opening atelected alveoli. This can be done through increase time inspiration و decrease frequency or adding inspiratory pause. يعني ايه الكلام ده؟ انا بزود التايم بتاع الانسبيريشن، اخليه هو اللي يخش في 4 ثواني، وان انا اقلل الريسبيراتوري ايه، ريسبيراتوري ريت. طيب السنسيتيفيتي، لو انتوا فاكرين احنا دايما بنقول الانيشيشن، العيان بيعمل انيشيشن، العيان بياخد بعض الانفاس. طب الجهاز هيحس ازاي عن حاجه اسمها سنسيتيفيتي؟ sensitivity يعني مدى حساسية الجهاز للعيان، يعني بيحس بيه بسرعة. يعني في واحد مثلا عنده إحساسه عالي فمشاعره بتتأثر بسهولة، فبالتالي بيستجيب بسرعة للأحداث اللي حواليه. واحد تاني معذرة تاني بيبقى بارد شوية، هو نفس الكلام. الجهاز لما بخلي السنسيتيفيتي عالية فبيحس أي انيشيشن للعيان وخلاص هياخد بريثنج، أو ممكن السنسيتيفيتي تقل فبالتالي يهدى شوية في استجابته للعيان. يبقى السنسيتيفيتي هنعتبرها بتمثل كمثال يعني استجابة الجهاز للعيان. استجابة سريعة في السنسيتيفيتي تبقى عالية، استجابة بطيئة شوية بس السنسيتيفيتي تبقى ايه، قليلة. sensitivity function control amount of patient effort needed to initiate an inspiration as measured by negative inspiratory effort. العيان الايفورت اللي بيبذله والجهاز يحس بيه. طب العيان هياخد زي مثلا في الاس ام في هياخد وهيكمل فسيبه يكمل. طيب انا هحس ان هو مش هياخد فانا اديله. if triggering is too sensitive there is risk of auto triggering. يعني لو انا مخلي بقى السنسيتيفيتي دي عاليه قوي، تمام، فممكن حتى يحصل لي ليكج في الجهاز، الخراطيم بيحصل منها ليكج، فالجهاز يحس ان العيان عاوز ياخد نفس فيديله، تمام. اما السنسيتيفيتي بتكون ايه، عاليه، من اقل ليكج يبدا يدي انفاس، تمام. if the triggering is too insensitive the work of breathing of patient might actually increase. اما انا عاوز بقى ازود الورك اوف بريسنج واقوي الريسبيراتوري ماسل اقلل التريجرنج. يعني انا ايه، مش كل ما هتطلب مني فلوس انا هديك، لا، لازم تتحايل عليه شويه، لازم تصبر شويه عشان عاوزك تعتمد على نفسك. هو برضه كمان انا بقلل التريجرنج بقول له يعني اعتمد على نفسك وخد الانفاس بتاعتك بمجهودك. ابنك فنتيليشن، الابني سيسيشن اوف الريسبيريشن، نفس العيان واقف. فلو النفس ده طبعا انا بظبط الابنية مود ده، انا بظبط بقول للجهاز لو سمحت لو العيان نفسه وقف او ما خدش الا 8 انفاس مثلا، تمام، او الاكسبيراتوري تايم زود عن 10 ثواني، ابدا انت اديله نفس لان الموضوع كده طول كده هو محتاج، تمام. فالابنك مود انا بظبطه بقول لو العيان ما تنفسش في خلال قد كذا يبدأ الأبنية مود ده يشتغل، وده أنا بظبط له تايدال فوليوم وبظبط له ريت. وطبعا الجهاز بيديني ألارم يقول لي خلي بالك العيان نفسه واقف، الحق اديله إيه، الحق صحيه أو خليه يبقى إيه يعني يبدأ ياخد أنفاس. وده طبعا غالبا بيحصل لما باجي أعمل ويننج والعيان ينام على الجهاز وميبقاش فيه استجابة إيه للجهاز، فلازم أصحيه وأفوقه علشان ما يحصلش أبنية. الصاي زي ما انا بقول مثلا اتنهد، التنهيده ديت بدخل كميه هواء كبيره قوي في الايه، في اللانج بتاعتي، بتكون ال 1.5 ل2 تايم اماونت اوف بريسيت تايدال فوليوم. يعني مثلا لو العيان مثلا بياخد 500 تايدال فوليوم بيكون ايه ضعفه، تمام، او قده 1.5 كميه الهواء اللي هتخش في التنهيده دي بتبقى كبيره شويه يعني. وبتكون 6 ل 8 مرات في الساعه، تمام. دي بتحسن لي الاكسجينيشن شويه، زي بالظبط التنهيده اللي احنا بناخدها لما نكون محتاجين شويه اكسجين زياده. طب العيان ده تعبان
وعاوز ندخله شوية زيادة، فمن 6 ل8 مرات كده في الساعة يحصل الصاي دي. currently accounting for SAI is not recommended، بس الكلام ده مش recommended لو العيان بياخد من 10 ل 12 مللي لكل كيلو جرام. ليه؟ لأن اوريدي التايدال فوليوم اللي داخله كتير، فالتنهيدة هتعمل لي مشكلة أكتر، ممكن اللنج تفرقع مني. إنما لو التايدال فوليوم قليل ممكن نستخدم طريقة الإيه؟ ممكن نستخدم الصاي. كل ده يا جماعة كنا بنتكلم invasive ventilation. احنا اتكلمنا طبعا في العملي ان انا بدخل الاندوتراكيال تيوب، وخدنا السكشن والكير والكلام ده، بقوم جايب الجهاز موصله على الاندوتراكيال تيوب زي ما احاول كده ابين لكم كده في عندي ده جهاز التنفس الصناعي، بوصله على العيان بالخراطيم عن طريق الاندوتراكيال ايه، الاندوتراكيال تيوب. ده شكل اجهزة الايه، التنفس الصناعي. طيب عندي بقى حاجة اسمها نون انفيزيف. نون انفيزيف يعني زي ما انتم شايفين كده هيبقى فيه ماسك خارجي ان هو نيزل على النوز بس، على الانف بس، او الفيس ماسك نيزل واورال. ببدأ اثبته كويس على الفيس بتاع العيان وعلى الهيد بتاع العيان من ورا. والنون انفيزيف ديت هيجي منها اسئله. ايه الايم اوف النون انفيزيف؟ minimize the patient discomfort and complication associated with invasive ventilation. الانفيزيف ventilation ده له مشاكل كتيره جدا. بحط اندوتراكيال تيوب جوه العيان، بيبقى فيه سكريشن، بيبقى عندي سكشن، يعني كده بزود الخطوره بتاعه الانفكشن، عندي مشاكل كتير. طيب امتى استخدمها؟ في الكاردياك ديزيز او كرونيك بالمونري ديزيز، او بيحصل سليب ابنيا العيان نفسه بيقف، اور نيوروماسكولار ديزيز. ممكن استخدم فيها سباب او البايباب او حاجه اسمها intermittent positive pressure ventilation. requirement for successful non-invasive cooperative patient. ده سؤال مهم. مين العين اللي هيستحمل ماسك كده يديله هوا كده وينفخ له هوا كده في النوز او في الماوس؟ لازم يكون عيان كوبريتيف، يعني لازم عيان يكون كونشس وواعي معايا، واقول له خد معايا الجهاز. patient should be able to coordinate breathing with ventilator. نقطة مهمة، لازم العيان يكون dynamically stable، لأن أنا بقعد العيان كده، بقعده في وضع جالس أو سيم سيتنج، وأقول له خد نفس مع العيان وعمال. فلو العيان ضغط واطي مش هعرف أقعده كده، ولا هعرف إن أنا يحصل كوردينيشن معاه. إيه ميزاتها؟ improve البيشنت comfort، لأن الأنبوبة دي مؤلمة جدا. reduces sedation requirement، عشان أركب أنبوبة اللي هي الاندوتراكيال تيوب لازم احط العين على سيديشن، فهنا انا مش محتاج سيديشن، بالعكس انا محتاج العين صاحي. avoidance of complication of intubation ventilation outside الهوسبيتال، عشان انا ده ممكن هوقف في البيت، يعني ممكن اجيب جهاز في البيت واركبه له عادي، انما الميكانيكال فنتليتور بقى والتيوب ده لازم مستشفى. الايز تو تيتش باراميدكس اند نيرس، سهل الناس اي حد يشتغل عليه، بمجرد حتى بعض اللي هو الاهل بتاع المريض ممكن اعلمهم عليه ويشتغلوا عليه عادي. الديسادفانتج مهمة الادفانتج والديسادفانتج، ومهمة بستخدمه امتى ومميزاته وعيوبه. الماسك الخارجي ده مؤلم جدا وبيعمل بريشر على الفيس وممكن يعمل ألسر في الفيس. التايم كونسيومينج فور ميديكال اور نيرسينج ستاف، طبعا بياخد وقت وبياخد مجهود علشان اثبت الماسك على العيان، وبعد كده الماسك اتحرك فاروح اثبته له تاني، طب بيحصل ليكج. الاير واي از نوت بروتكتد. من مميزات الاندوتراكيال تيوب ان في قف قافله الاير واي، فلو حصل فوميتنج مش هيحصل اسبيريشن. انما هنا الاير واي مفتوح لو حصل فوميتنج، عشان كده النون انفيزيف ديت محطهاش بعد الاكل علشان ممكن يحصل فوميتنج، وبالتالي هيحصل اسبيريشن او في ريسك للاسبيريشن. كذلك اللنج الاستومك بيخشها اير،
فبالتالي لان طب الاندوتراكيال تيوب بدها كل الاير اللي بيدخل بيخش على اللنج مباشرة، انما هنا الاير بيخش على الاسوفيجاس وعلى التراكية. بيحصل فيشال بريشر شهور ونو دايركت اكسس تو برونكيال تري. طبعا في النون انفيزيف مش عارف اعمل سكشن، تمام؟ يعني لو العين عنده سكريشن انا مش عارف اعمل له سكشن زي الاندوتراكيال تيوب. طيب بيبقى عندي بعض الالارم بقى، يعني الجهاز كده الاقيه بيزمر كده، انت بتزمر ليه؟ ايه المشكله؟ انكريز المينت اور تايدال فوليوم، انكريز اور ديكريز، المينت فوليوم عالي او التايدال فوليوم عالي. تشينج ان ريسبيراتوري ريت، نفس عالي. انا كل ده انا بظبطه، بقول له يا جهاز لو عدد الانفاس بتاعه العين عليت عن رقم كذا اديني الارم نبهني، عشان كده في مشكله. ابني الارم لو العين نفسه وقف على الجهاز لازم يديني الارم عشان اروح اصحي العيان. الاكسجين، temperature alarm، low pressure alarm او high pressure alarm. نركز على الاثنين، اللو بريشر والهاي بريشر. لو بريشر alarm يعني انا دلوقتي السايكل مقفوله، الجهاز بيطلع نفس في خراطيم بتخش جوه اللنج بتاع العيان. لو البريشر قليل ده معناه ان في ليكج، الهواء بيتسرب بره، تمام؟ القاف بتاع الاندوتراكيال تيوب مثلا اتقطعت، في الخراطيم مش واصله، فيها مشكله، هبدا اشوفها. طب الهاي بريشر يعني دلوقتي الضغط بقى عالي قوي في الكلوزد سيستم، ده معناه ايه؟ ان العيان عضض على الانبوبه، الانبوبه متنيه، في سكريشن كتير، فمحتاج ان انا سكشن. تكريز المينت اور تايدال فوليوم. طبعا الكومبليكيشن بقى بتاع الميكانيكال فنتليتور بتحصل على الاير واي، واندوتراكيال تيوب لها كومبليكيشن، حاجات ميكانيكال حاجات فيسيولوجيكال. بيحصل اسبريشن، ديكريز الكليرنس اوف سكريشن، نوزوكوميال او الفنتليتور اكوايرد نيمونيا. طبعا الفنتليتور ده بيحصل منه اصلا التهاب رئوي، حاجه اسمها فنتليتور فاب، فنتليتور اسوشيتد نيمونيا. الاندوتراكيال تيوب، التيوب بقى كينكد، تيوب بلاجد اتسدت، بيحصل رابشر او بريفورم ساينس خصوصا لو انا دخلت النيزل تيوب ممكن تخش اورال اور نيزل، فبيحصل ساينوسايتس بقى، بيحصل منها مشاكل. التراكيال ستينوزس، تراكيوماليشيا، او تراكيو اسوفاجيال فيستولا، نتيجة القف لما بتبقى منفوخة فبتعمل ضغط على جدار على جدار التراكية، فبيحصل فتحة بين التراكية والاسوفيجاس. ساينوسايتس، كاف فيلير، اوتيتس ميديا، التهابات، لارنجيال اديما، حاجات ميكانيكال، هايبوفنتيليشن ويز اتلكتسيس، هايبر فنتيليشن ويز هايبوكابنيا وريسبيراتوري الكاروزس، باروتروما. ممكن طبعا اللنج تفرقع لو احنا زودنا التايدال فوليوم. failure of alarm or ventilator, alarm turned off, inadequate nebulization، جلسة النبولايزر مش بنعرف نتحكم فيها كويس، أو معظمها بيضيع. overheated inspired air، العيان الهواء اللي داخل يكون سخن. حاجات physiological، fluid overload with humidified air and sodium chloride retention، decreased cardiac function، stress ulcer، paralytic ileus، gastric distension، starvation، dysynchronous breath pattern. كل دي حاجات ممكن تحصل لي مع وجود الميكانيكال فنتليتور. وطبعا بيأثر كمان على الهيمودايناميك، بيقلل الضغط، بيزود لي السي في بي، ويبقى فولس طبعا، فولس ريدنج. طيب خلاص الجهاز حطينا العيان على الجهاز، وبدأ العيان بقى نديله علاجات. البلمونر إديمة بدأت تخف، السيست انفكشن بدأ يتحسن، القلب بدأنا خلاص بنعالجه. فنعمل حاجة اسمها ويننج، نفطم العيان من على الجهاز، تمام؟ بعمل ويننج من الفنتليتور بعد ما كان سي ام في كنترول بقى اسيست كنترول او بقى الساي ام في، وبعد كده حطيته على سباب. بعد كده التيوب ببدأ أشيلها، بعد كده الأكسجين ببدأ أفطمه من على الأكسجين. بعد ما كان بياخد 60% بيبقى 40 30، بعد ما كان على تيوب يبقى على أحط تي بيس، بعد كده أشيله وأحط فيس ماسك أو نيزل. ستيج اوف ويننج فروم الفنتليتور، ممكن استخدم التي بيس ترايل، ممكن استخدم السباب، ممكن استخدم الاس اي ام في والبيجر سبورت فنتليشن.
ده التيبيس مع الفنتوري. when patient can breathe spontaneously، العيان بقى بيتنفس كويس، حطيته على سباب لقيته بياخد عدد أنفاس كويسين ومعتمد على نفسه. maintain an adequate airway by effective coughing، العيان بيكح كويس، معنى ان هو بيكح ان هو يقدر يطلع السكريشن. العيان بيبدأ يبلع وموف الجو بيتحرك عادي، بيحرك الفك بتاعه عادي، ما انتش محتاج الايه التيوب. طيب ده سؤال مهم، criteria of for weaning، يعني امتى اشيل الانبوبه دي من العيان؟ اما العيان awake and alert، مش معقول عيان لسه نايمان تمام ومش فايق او كوماتوزد وهشيل له الانبوبه، فيبدا العيان كده منتبه وصاحي. البي اي او 2 اكتر من 60 والاف اي او 2 اقل من 40، هبدا احاول اعمل ترايلز للويننج. البي اي سي او 2 اكسبتابل ويز البي اتش ويز النورمال رينج، لازم البي اتش تبقى عندي تكون كويسه. التايدال فوليوم من 5 ل 6 مللي لكل كيلو جرام. المينت فنتيليشن من 5 ل 15 لتر بير مينت. المينت فوليوم طبعا بحسب التايدال فوليوم في الريسبيراتوري ريت. mentally ready to wean، يعني العيان جاهز mentally، يعني calm relaxed minimal or absent of anxiety motivated، يعني بلاقي العيان كده ايه هو عاوز يشيل الانبوبه، خلاص انا كويس اهوت شيلوا لي الانبوبه. مش هلاقي العيان بقى ايه الاكسجين بتاعه قليل وهو اصلا لسه كوماتوزد والتايدال فوليوم اللي بياخده قليل، يعني كميه الهواء اللي بياخدها قليله، يبقى لا ده مش هينفع ان انا اعمل له ويننج. ده سؤال مهم، ساينس اوف ويننج انتوليرانس. انا جيت اعمل ويننج، جيت اقلل الاكسجين اللي العيان بياخده، لقيت العيان في حاجات كده بتقول لي لا ريح العين على الجهاز تاني، هيحصل ديسريزم، القلب هيتأثر، يحصل تاكيكارديا مثلا. increase or decrease in heart rate اكتر من 20 بيت بير مينت، بعد ما كان مثلا الهارت ريت 80 جيت اعمل ويننج لقيته 100. increase or decrease in blood pressure blood pressure يبدأ يتأثر معاه، سواء يزيد أو يقل. increase the respiratory rate أكتر من 10 above البيس، كان بيتنفس مثلا 20 لقيت النفس بعد ما جيت أعمل ويننج لقيته 30. tidal volume لقيته أقل من 250 مللي، يجي بياخد نفس بيدخل 250 مللي بس. لقيت العيان بقى ده يعرق restlessness، تمام مش مستريح. anxiety decrease the level of consciousness. ال SaO2 أقل من 90، البي AO2 أقل من 60. increase in ال BaCO2 with decrease in ال BH أقل من 7.35. إذا كل دي حاجات هتقول لي إن الويننج بتاعي العيان مش هيستحمل إن أنا أفطمه دلوقتي، فريحه على الجهاز شوية. أجي أشوف مثلا الشيست إكس راي ألاقي المشكلة لسه عندي موجودة. chest X-ray reviewed for correctable factor treated as indicated no residual neuromuscular blockade، يعني خلاص المشكلة اللي عنده الأساسية ده الكلام ده مش هيبقى science of weaning intolerance، يعني هنقول إن دول ممكن يمشوا تبع الويننج. إنما لو هو ما عندوش neuromuscular blockade. chest X-ray عملتها لقيتها كويسة. metabolic indicator لقيت السيرم بي اتش كويس والميجر الالكتروليت دي كويس، الحاجات دي تبع لو هي ماشيه في المعدل الطبيعي الميتابوليك انديكيتور طبيعيه، نيوروماسكولار بلوكيد ما عادش موجود وشيست اكس راي كويسه، ده عامل وين. طب الحاجات دي العكس، البي اتش مش كويسه، الالكتروليت لسه ما اتظبطتش، لسه في نيوروماسكولار بلوكيد، الشيست اكس راي بتاعته مش حلوه، يبقى ديت ويننج انتوليرانس. اخر حاجه خالص بقى نركز على النيرسنج كير للعيان ديت. العيان اللي على الميكانيكال فنتليتور هنختصرها في حاجه اسمها شوز نوفاب، كل حرف بيرمز لحاجة معينة هخلي بالي منها. أول حاجة سي كاف بريشر، مينتين الكاف بريشر عند 20 سنتيمتر H2O، واحنا اتعلمنا مع بعض في العمل ازاي ان احنا نقيسه عشان ما يحصليش تراكيوسوفاجيال فيستول. الهيد اوف بيد، العيان لو انا الهيد اوف بيد لازم تبقى من 30 ل 45، لو اقل من كده بيزود نسبة حدوث فنتليتور اسوشيوتد نمونيا للعيان، فالهيد اوف بيد ما يقلش عن 30 ل 45.
مهم جدا الاورال كير عشان برضك ما يخشليش في العيان في التهاب رئوي بسبب جهاز التنفس الصناعي من 2 ل 3 في اليوم. الاوردر انترال فيدنج، الانترال فيدنج تبدأ بدري في خلال 48 ساعة اكون حاطط العيان ايه حاطينه على نيزو جاستريك تيوب وبنديله فيدنج عشان بتحميه من مشاكل كتيرة جدا جدا وكومبليكيشن خطيرة جدا. فده دوري ان انا بعد ما نحط جهاز التنفس الصناعي والعين يستقر ببدا اعمل تيست فيدنج ونبدا نشتغل فيدنج طبعا على حسب الفيزيشن اوردر. السكشن مهم جدا خدناه بالتفصيل. ودونت فورجيت تو سكشن سبجلوتيك سكريشن، وبيبقى في بعض الاندوتراكيال تيوب بتسهل لي عمليه السكريشن فوق الكف بتاع الاندوتراكيال تيوب عشان لو حصل كف ديفليشن السكريشن دي كلها ما تخشش على اللنج. ال ETT with dorsal lumen removal of subglottic secretion can be facilitated with specially designed endotracheal tube. بيكون في endotracheal tube مخصصة كده ان انا بسحب السكريشن اللي هي فوق الايه فوق الكف. نو صلاين لافاش يا جماعة، ما ينفعش احط صلاين في الاندوتراكيال تيوب وانا بسكشن، ما بيعملش حاجة وبيعمل كومبليكيشن. الاوروتراكيال انتيوبيشن ده افضل من النيزوتراكيال. النيزوتراكيال ليه كومبليكيشن كتير. الفنتليتور سيركت يعني خراطيم الجاز ديت ما غيرهاش روتينلي، اقعد اغيرها كتير والكلام ده، انا اغيرها از نيدد بس. الامبو باج ديسبوزابل ما استخدمهاش بين اكتر من عيان، كل واحد يبقى ليه الامبو باج بتاعته، ولو فيها فيزابل سكريشن هبدا ان انا انضفها كويس واعقمها. اخر حاجة بليز ووش الهاند، دايما نهتم بغسل ايدينا عشان نقلل فرصة ان يحصل فنتليتور اسوشيتد نمونيا للعيان. هو ده الاختصار VAP فنتليتور اسوشيتد نمونيا عن التهاب الرئة والمصاحب لجهاز التنفس الصناعي. عشان اقلله لازم اعمل الحاجات اللي احنا قلنا عليها. خلصنا كده محاضرة جهاز التنفس الصناعي. أتمنى إن انتوا تكونوا استفدتم، وفي الخلاصة هنأكد على إن المودز والسايكلينج اللي هو فوليوم سايكل، تايم سايكل، بريشر سايكل. بنأكد على المودز. الجهاز بيساعد العيان ازاي كنترول اسيست كنترول IMV، وقلنا تعديله للS IMV، وقلنا السباب، وقلنا طبعا البارامترز زي البيب والبريشر سبورت والFiO2، واتكلمنا في الريسبيراتوري ريت والمانداتوري ريت، واتكلمنا بعد كده في الاخر عن النون انفيزيف وقلنا مميزاتها وعيوبها، وختمنا بالويننج في طعم العيان من على الجهاز بتاع العيان، وقلنا الويننج كرايتيريا، واما بيحصل انتوليرانس للويننج ايه العلامات اللي بتبقى موجوده تقول العيان مش متقبل الفطام. فدي الحاجات اللي هنركز عليها: المودز، السايكلينج، النون انفيزيف مميزاتها وعيوبها، وختمنا بالويننج. اتمنى تكونوا استفدتم، وان شاء الله هنتابع بقى لو في اسئله على مجموعات الواتس في اي وقت ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.